ثلاثة ديال السيارات مستعملة للبيع. دير معاك واحد like و partage الفيديو. بالنسبة للسيارة الاولى اللي عندنا رونو ميغان كاسكيت موديل 2007، 6 ديال الخيل، مازوت، كتخلص في الضريبة 700 درهم، l'assurance ديالها 2700 درهم. بالنسبة لل carrosserie مزيان، زاج électrique centralisé، carrosserie مزيان. بالنسبة للسيارة كتواجد مدينة الدار البيضاء، مولاها تيقول السيارة نقية. الرقم الهاتف ديالو غادي تلقاه لتحت في صندوق الوصف اسفل الفيديو، كذلك غادي تلقى رقم الهاتف ديال la chaîne ديالنا. بالنسبة للناس اللي بغات دير اعلان تواصل معنا عن طريق الرقم واتساب. بالنسبة للثمن ديال السيارة مولاها خارج 62,000 درهم، 6,040,000 ريال. موديل ديال السيارة 2007، تيقول السيارة نقية، كلشي فيها réglo، وريقات فيها خاصين، كلشي باقي فيها مزيان. بالنسبة للثمن الخوت قابل للنقاش وللمفاهمه. ندوزو لثاني سيارة عندنا في هذا الفيديو، الرونو 19 ستوريا موديل 1994، ديوانه 2002، 7 ديال الخيل، كتخلص في الضريبة 700 درهم، carrosserie مزيان، فيها jantes aluminium، فيها l'assisté، كذلك فيها زاج électrique. بالنسبة للسيارة باقا نقية، صالون فيها مليح، كذلك carrosserie مزيان كما كتشوف في الصورة، فيها صباغه جديدة. السيارة كتواجد مدينة سيدي قاسم، carrosserie كما كتشوف، كذلك tableau de bord، والسيارة اللهم بارك راه كتبان سيارة نقية. فقط الثمن ديالها كتجيب 4,5 مليون، تيقول مولا اخر ثمن fixe في هاد السيارة. بالنسبة للخوت اخر سيارة هي رونو اكسبريس، السيارة الخوت موديل 99، 7 ديال الخيل، مازوت، كتخلص في الضريبة 700 درهم. بالنسبة لل carrosserie باقي فيها تيقول مزيان، مولا تيقول وريقات خالصين كسابيه. وهاد السيارة الخوت كتواجد مدينة الكارا. بالنسبة للثمن ديال السيارة 3 المليون، مولا خارج 3 المليون، تيقول عاطينو 2,7 المليون، يعني 27,000 درهم. بالنسبة للثمن قابل للنقاش. شكرا لكم الخوت على المتابعة، partage، إلى اللقاء.